الله السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله مرتاحين حبايب قلبي. اليوم اشتغلنا هذا القفص، الارتفاع مالته مترين، العرض مالته صار 190، والنزال مالته 190، والعرض مالته صار 190 مترين. شغل كلش حلو، خشب چام روسي، وهاي القبلة مساج. تمام، هذا الترتيب من الداخل مالته كلش حلو. السقف مالته صارت بلاويده، صارت بيباتين. هذا باب صغير، باب صغير وباب كبيرة. باب كبيرة تدخل لجوا، لأن هنا عندنا صبة صارت من الداخل. هذا الترتيب مالته صار داخل القفص، شغل كلش حلو. طبعا الخشب استعملته 5 سنتيم العرض، والثخن مالته سنتيمين، والقبلمة هاي القبلمة مساج كلش حلوة، سراقي 2. تمام، المرادي حبايب قلبي، هنا قسمت الصفحة هاي قسمتها على 20، 20 30 ارتفاع و20 العرض، منها 20 منها 30، صار عندنا بهالشكل هاي مثل ما تشوفون. هنا الشغل مالته صار كله عبارة عن زوايا وخشب. شوف ذن الخشبات خليتهن هنا حتى لزمن هذا السقف. هذا شغل كلش حلو، خليت هاي الخشبة ثبت عليها ذن المرادي منا ومنا. طبعا هنا صار عندنا 5 مرادي منا و5 مرادي منا. سويت هاي المرجوحة، هاي المرجوحة كلش حلوة منه. هذا الحبل همين سويته درج بين دروج 2. اللهم صل على محمد وآل محمد. شغل كلش حلو. هذا القفص طبعا صار بالحديقة، شغله كلش حلو. هاي واجهته.